السلام عليكم زبائن الكرام، مثل ما عودناكم على موديلاتنا الجديدة والحصريه كما اعزائي موديل نجار عراقي والديكور والفصال تركي. شغلنا لكم هذا القياس مال ارتفاع الكنتور مترين و60 سنتيم، عرض الكنتور واحدة 3 امتار و35 سنتيم، زاوية الملابس تكون ارتفاع الكنتور وعرض الزاوية 80 سنتيم. طول الكنتور ويا الزاوية 4 امتار و10 سنتيمات. يكون وجه الكنتور MDF 5 ملم داخل هذا الموديل، معاكس يكون 4 ملم. شامل بهالطريقة هاي. قاعدة مال هذا الموديل تكون بلوك صاج. التقطيع الداخلي يكون حسب طلب الزبون. قاعدة مال هذا الموديل الطريقة هاي، الرماده تكون شريطيه على طول الباب. اللون مالته عسلي والتطعيم الذهبي والابيض. عندك زاوية هذا الموديل تكون بارتفاع الكنتور وعرض الزاوية 80 سنتيم. عندك شربايه وملحقات.